والوصفه اللي غنشارك معكم اليوم هما البريوات بالدجاج و les épinards مع الفرماج. كيجيو معلكين لذاذ بزاف. انا اكيد انهم غادي ينالوا الاعجاب ديالكم. شوفوا لي الحشوه كيفاش كتجي. خليكم مع الفيديو حتى الاخير، وكيف ديما خلوا لي اللايكات والتعاليق ديالكم اسفل الفيديو. هنا هاد الطريقة كتبقى ما بين احسن الطرق اللي طيبوا فيها الدجاج ديالكم في اي حشوه بغيتو. كتاخذوا هنا الدجاج، انا تقريبا درت دجاجه، كندير هكا بصله وثومه اللي تقريبا كنقسمها غير على اربعه، والثومه كنخليهم صاينين. كنزيد ورقة ديال سيدنا موسى، شوية ديال الملحه، الابزار، الخرقوم وسكينجبير، وكنضيف زيت زيتون وزيت نباتي وشوية ديال القزبر. كنضيف شوية طريقه ديال الماء، يعني تقريبا واحد نصف كاس ديال الماء. كندير هكا المعدنوس ربطه وكنديرهم على نار vraiment تكون شمعة مهيله حتى كيطيب لكم الدجاج. شوفوا، احسن ما تسلقوه، بزاف الناس كيسلقوه، انا كنفضل هاد الطريقة هذه، كتخلي داك الدجاج ديالكم يجي بنين بزاف. هنايا كتاخذوا كمية ديال les épinards. شوفوا les épinards، كل ما درتوها كتقلص لكم. كنقطعها هكا، كنزيد على شوية ديال الملح، الابزار، زيت زيتون وزيت نباتيه، وكنديرهم تما على نار مهيله حتى كيتشحروا مزيان وكنخليهم يتصفاو. هنا الدجاج من بعد ما طاب ليا، شوفوا راه داك الدجاج كيجي بنين. كما قلت لكم، تقدروا ديروا به اي farce بغيتو. هنا les épinards من بعد ما تصفاو مزيان، هذا سر باش ما تطرطقش لكم الورقه، ضروري ما تصفيوهم مزيان. كنضيف هنايا الجبن، تقريبا درت واحد 6 ديال القطع ديال الفرماج مربع والجبن كريمي داك السطل، كندير تقريبا واحد الكمية اللي كثيره. وزدت هنايا الفرماج الحمار، موتزاريلا، الكودا، كيبقى اي نوع ديال الفرماج عندكم تخلطوه. كل ما قويتوا الفرماج في هاد الحشوه هادي كتجي بنينه. وكما قلت لكم، انا كندير داك السطل، يعني كندير واحد الكمية اللي كتبان لي هكايا كثيره. صافي، كنحاول هكايا نخلطهم وكندوز نبدا نعمر البريوات ديالي بهاد الطريقة هادي. كما شفتوا، الورقة قطعتها على ثلاثه. كندير هنايا الكمية شوية باش ما يطرطقش لكم البريوات. تحاولوا انكم ما تزيروش عليهم، ديروا la farce ولكن هكا خليو فين من يدخل الفران ولا من يتقلى فين كدير. ملي كتزيروها بزاف، هذاك السر باش تطرطق لكم، كيفاش كتطرطق الورقه. وكذلك كما قلت لكم، les épinards صفيوهم مزيان من الماء ديالهم، وحتى المعدنوس ضيفوه طري، من الاحسن ما تضيفوش هذاك اللي في الفريغو باش حتى هو ما يخويش لكم الماء ديالو. صافي، من بعد ما ساليت كنديرهم هكا في هاد les ziplocs اولا البلاستيك الغذائي، يمكن لكم ديروهم في بواطات، كيبقى اختياري. وانا ديما البريوات راه كنطيبهم غير في ال air fryer ولا في الفران وكيجيو محمرين.